بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهداه إلى يوم الدين. أما بعد، هل تعلم أن الإمام أبا حنيفة رحمه الله كان يعشق الحرية في فقهه وفي حياته وفي تفكيره أيضا؟ إذا أردت أن تعرف ذلك فتابع يرحمنا ويرحمكم الله. بعد حمد الله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم، نقول وبالله التوفيق: مما أعجبني في فقه الإمام أبي حنيفة ولفت نظري أن الإمام أبا حنيفة رحمه الله كان يعشق الحرية، حرية الرأي، حرية الإنسان. يرى أن الإنسان هذا كالعصفور لا يقيده شيء، ما دام مكلفا من الله سبحانه وتعالى فأطلق له الحرية، أطلق يده في هذه الدنيا وفي هذه الحياة كي يحاسبه المولى سبحانه وتعالى على كل تصرف، ويقول: كيف يحاسبنا الله سبحانه وتعالى ونحن أيدينا مغلولة وعقولنا مركونة وفكرنا وحرياتنا مقيدة؟ كيف تقيد الإنسان وتطلب منه أن يسبح؟ كما يقول الشاعر: ألقاه في اليم مكتوفا وقال له: إياك إياك أن تبتل بالماء. كيف يستطيع الإنسان أن يعيش حرا ويده مغلولة وفكره مغلق وفكره يضيق عليه؟ لا، أطلق له عنان التفكير، أطلق له الحرية في البحث عن الحقيقة، أطلق له حرية الفكر كي تستطيع أن تحاسبه بعد ذلك على فكره هل أخطأ أم أصاب. إذا كان الإنسان عنده ضيق في التفكير وعقدة في الحرية ورباط على عنقه لا تستطيع أن تحاسبه بعد ذلك. ولذلك الإمام أبو حنيفة يرى أن الإنسان لا بد أن يكون حرا. من مظاهر هذه الحرية في فقه الإمام أبي حنيفة رحمه الله مسألة من المسائل الجميلة في فقه أبي حنيفة، هي عدة مسائل الحقيقة، لكننا سنقتصر على ما يسعفنا الوقت في عرضه. أبو حنيفة رحمه الله يرى أن الحرية أثمن شيء في الوجود، ولذلك يؤيد هذا حديث النبي صلى الله عليه وسلم، حيث يقول النبي صلى الله عليه وسلم: لا يجزي ولد والده، يعني لو فعلت مهما فعلت مع أبيك أو مع أمك لن تعطيه حقه ولن توفيه حقه. لا يجزي ولد والده. ذهب رجل إلى سيدنا عبد الله بن عمر رضوان الله عليه وقال: يا إمام، لقد حملت أمي على كتفي وحججت بها بيت الله الحرام وطفت بها 7 أشواط وسعيت بين الصفا والمروة 7 أشواط وهي على كتفي، ثم وقفت بها في عرفة، ثم أنهيت أعمال الحج وهي على كتفي أو على ظهري، هل أكون بذلك يا إمام قد وفيت حقها؟ قال له ابن عمر رضي الله عنه ورحمه الله: ولا زفرة من زفرات الولادة، ولا زفرة من زفرات الولادة، أي أنك لم تؤدي من حقها شيئا يذكر، مع أنه حمل وطاف بها وسعى بها 7 أشواط هاهنا و7 أشواط هاهنا ووقف بها في عرفة وأنهى أعمال الحج، والحج في نفسه مشقة، كيف هو يحمل أمة؟ هي تكون مشقة عظيمة. قال: ولا زفرة من زفرات الولادة. انظر إلى حديث النبي صلى الله عليه وسلم في الحرية، يقول: لا يجزي ولد والده إلا أن يجده، يعني أن يجد الابن أباه مملوكا فيعتقه، يعطيه حريته. إذا وجد الإنسان أباه مملوكا أو عبدا عند إنسان فاشتراه وأعتقه، هذه بتلك، متساويان.
لأن هذا أعطاه الوجود، كان سببا في وجوده، الأب كان سببا في وجود ابنه، والابن كان سببا في حرية أبيه. لا يجزي مولود أو لا يجزي ولد والده إلا أن يجده مملوكا فيعتقه. أبو حنيفة تشرب هذا، قال نعمة الحرية، الحرية من أجل النعم من الله عز وجل على الإنسان. ولذلك حينما عرضت له مسألة، هي مسألة الحجر في المال، يحجر على القاضي على ماله إذا كان سفيها. السفيه عندنا هو الذي يبذر ماله هنا وهناك بدون ضابط ولا رابط. قد يشتري شيئا ب50 يشتري ب150، قد يكون الشيء ب20 يشتريه ب300. هذا إنسان مبذر، إنسان لا يحسن البيع والشراء، لكنه يبذر في ماله، يغبن في ماله. ما الذي يتضرر؟ ماله. فيأتي ابنه ويرفع إلى القاضي أمره، يريد أن يحجر عليه، فيقول الأئمة الثلاثة رضوان الله عليهم نعم، يجوز للابن أن يحجر على أبيه إذا كان أبوه مبذرا سفيها مبذرا لماله، رعاية لحق هذا المال، ورعاية وحفظا لمال الأب، ورعاية للورثة بعد ذلك أنهم سيأخذون هذا المال بعد ذلك، لا يضيعون المال فيما لا يفيد. هكذا قال الأئمة رحمهم الله سبحانه. يأتي أبو حنيفة ويقول لا حجر على المبذر. كيف يا إمام؟ ما هي النظرة؟ كيف نظر أبو حنيفة لهذا؟ يقول في التعليل الأئمة الكرام الحنفية يقولون إن أبا حنيفة رحمه الله نظر نظرة أخرى. ما هي؟ قال إنني إذا رأيت الإنسان يبذر في ماله وحجرت عليه وحكم القاضي بحجره وبمنع تصرفه في ماله، أراعي ماذا؟ قال أراعي ماله. أحفظ ماذا؟ أحفظ ماله. قال وقد أهدرت حريته، وقد أهدرت كرامته في الإنفاق من ماله حتى ولو كان مبذرا. أنا أراعي كرامته وحريته، ليس رعاية لماله، أنا أوازن بين حريته وماله. تحفظ حريته وكرامته وتصرفه وإنفاذ تصرفاته وتصحيح عقوده وتصحيح معاملاته، أم أحفظ عليه ماله؟ المال عندي أقل من أن يحفظ، أحفظ عليه كرامته وحريته. ولذلك لا حجر عند الحنفية بسبب التبذير. ولذلك نقول له يا إمام يا أبا حنيفة ما دليلك على ذلك؟ يقول عندي الدليل. ما هو؟ يقول أحد الصحابة الكرام جاء إلى النبي صلى الله عليه وسلم وقال يا رسول الله إني أغبن في البيوع، أبيع والناس يضحكون علي يعني يجعلونني أبيع وأشتري بأزيد من الثمن المعتاد، ولا يجعلونني عندي يعني أمانة لا أأتمنهم على البيع والشراء، وأغبن في البيع والشراء. قال النبي صلى الله عليه وسلم من بايعت فقل لا خلابة، يعني لا غش ولا خديعة، لا تخدعوني ولا تغشوني، ثم أنت بالخيار في كل سلعة ابتعتها 3 أيام. إذا أردت البيع فامضي في البيع، وإذا أردت أن ترجعها في 3 أيام أرجعها خلال ال3 أيام وأعدها. وهي ما تسمى عندنا الآن بسياسة الاستبدال والاسترجاع التي أقرها القانون الآن، سياسة الاستبدال والاسترجاع في البضاعة، كي لا يغبن الإنسان في البيوع وكي لا يغش ويخدع في البيوع. قال له النبي صلى الله عليه وسلم من بايعت فقل لا خلابة، ثم أنت بالخيار في كل سلعة ابتعتها 3 أيام. هل قال له النبي صلى الله عليه وسلم ولدك يشتري عنك؟ لا. هل قال له خذ ولدك معك ليشتري؟ قال لا. يقول أبو حنيفة هل أوصاه أن يحضر زوجته أو يحضر أباه أو يحضر أمه؟ لا، وإنما وضع له الطريق، إذا بايعت فقل لا خلابة، ثم أنت بالاختيار أو بالخيار في كل سلعة ابتعتها 3 أيام، إن شئت فامضي البيع وإن شئت فارجع في بيعك. إن النبي قد راعى كرامة الإنسان وحريته. تأتون أنتم الآن وتريدون أن تحجروا على هذا رعاية لماله. إذا راعيتم ماله أفقدتموه حريته.
انظر إلى مدى حرية الرأي وحرية وكرامة الإنسان عند الإمام أبي حنيفة رحمه الله. يقول أبو حنيفة في مسألة أخرى تظهر فيها مسألة الحرية ومسألة كرامة الإنسان: إذا كان الإنسان لا وارث له وعنده مال، من يرثه؟ عموم المسلمين، يرجع ماله إلى بيت المال، عموم المسلمين هم يرثونه. طب إذا أوصى بماله ما الحكم؟ قال: والله إذا أوصى بماله يقول الأئمة رحمهم الله غير أبي حنيفة: لا تنفذ وصيته إلا في الثلث. يأتي الإمام أبو حنيفة ويقول: لماذا قيدتموها بالثلث؟ يجوز أن يوصي بماله كله إذا أراد ما دام لا وارث له. ما الذي يمنعه من أن يوصي بأمواله إلى إحدى أمور الخير أو إحدى دور الأيتام أو رعاية الناس أو غيرها؟ لماذا تقيدون على الإنسان حريته؟ إن النصوص التي وردت في هذا وردت في وقائع خاصة، لماذا تعممونها؟ هكذا يرى أبو حنيفة رحمه الله. أولا، نحن لا نخطئ الأئمة ولا نصحح مذهب أبي حنيفة على الإطلاق، وإنما نظهر أن الإمام أبي حنيفة كان عنده رؤية، وكان عنده أدلة، وكان عنده فهم في النص، وكان عنده عمق في فهم القرآن والسنة، وكان عنده خبرة في الحياة تجعل الإنسان مستقرا في حياته، مستقرا في معيشته، يراعي حدوده ويراعي أيضا حريته ويراعي ماله ويراعي نظامه العام كإنسان. ولذلك الإمام أبو حنيفة حينما تقرأ له تزداد كل يوم احتراما لهذا الإمام العظيم. أسأل الله سبحانه وتعالى أن ينفعنا به وبعلمه في الدنيا والآخرة. وأقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم، وإلى لقاء في حلقة قادمة إن شاء الله من مظاهر التيسير في فقه الإمام أبي حنيفة. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.